السلام عليكم، معكم بروفي صالح. عندنا اليوم شباب حلقه جديده. البروفي صالح شو تسوي في قناه حكوم؟ الحين بقول لكم يا جماعه الخير، اليوم بنروح حق حكوم بنتناقش وياه ان انا بي سي جيمر، حكمي كبي سي جيمر وهو بي اس جيمر او كونسول بلاير. بنتناقش شوي وبخليه يقنعني اني انا اخذ او اشتري البلاي ستيشن 5. اذا قنعني صدق بشتري البلاي ستيشن 5، ما قنعني خلاص بسحب عليه. بقول له مميزات البي سي، هو اكيد يدري، وهو بيقول لي ميزات البلاي ستيشن وانا اوريدي ادري. بس بنتناقش، بنشوف النقاش لوين بيوصل وبيراوينا وبنلعب مع بعض وبنشوف. انا ما اعرف العب بالجير، اذا كان صدق سهل مثل ما هو يقول بنروح نجرب. يلا شباب، بس شلون بنروح حق حكم؟ الحين براويكم شلون بنروح حق حكم. دقيقه شوفوا الحركه، بنسوي لكم شاي حليب جيتسو. دقيقه، شاي حليب جيتسو. صدق عجيب. شو رايكم بالمقدمه يا جماعه؟ هاي اول مره نشيكه، فيا زلمه نبي نغير الحركه. صدق شفت شلون؟ صدق يا الشرنجر لازم يعني مال بلاي ستيشن بلاير. اكشن مال بلاي ستيشن. شباب مثل ما قلت لكم في البدايه، انا جيت عند حكوم اليوم حق يقنعني اخذ البلاي ستيشن 5. ليش البلاي ستيشن 5 زين؟ شنو مميزاته؟ وانا بقول له من صوبي مميزات الكمبيوتر البي سي بلاير. السؤال هو ليش ما تشتري بلاي ستيشن 5؟ انت اول شيء قول لي انت ليش مو مقتنع انك ما بتشتري بلاي ستيشن؟ هاي يبي لنا ترى اول شيء حليب. انا من ناحيه البي سي جيمنج اشوف اكثر الالعاب اللي العبها كلها كومبيتيشن. زين. فلما العب احتاج ريفرش ريت، اوكي، احتاج سرعه في الاستجابه. يعني عندك ابيكس، عندك كاونتر سترايك، فورتنايت، هاي الالعاب باتل رويال كلها تحتاج اللي هو كومبيتيشن ادفانتج. كلامك 100% صح. حلو. في البلاي ستيشن انا عندي هاي ليمت في هاي الاشياء. اكيد. هل بلاي ستيشن 5 بيتغلب على هالشيء اذا انا نقلت على البلاي ستيشن 5؟ ما بيتغلب على الكمبيوتر 100%، هاي شيء مستحيل يصير، لكن بيعطيك ريفرش ريت اعلى من بلاي ستيشن 4، يعني موصل لي 120 فريم. اوكي حلو حلو، يعني من 60 صاروا 120. من 30 وفي 60 وفي 120، يعتمد على اللعبه طبعا. حق الالعاب الكومبيتيشن يعني العاب التحديات حاليا ما ندري، لان ما نزلوا العاب التحديات. ما شفنا مثلا فورتنايت ما قالوا لنا بالضبط كم فريم كانت بتصير. أوكي. يمكن 120 فريم، لكن بعد على الكمبيوتر 240 دبل. بس شوف، يعني الكمبيوتر في صوب وبلاي ستيشن في صوب. اذا بتاخذ اذا واحد بيلعب بي سي يلعب كومبيتيشن، ما بياخذ بلاي ستيشن حق كومبيتيشن. اوكي، ياخذ بلاي ستيشن حق العاب ثانيه، حق تختيم، حق العاب القصص، العاب عرفت قصدي صح؟ أوكي. يعني هالالعاب اللي انت تشوفهم على البلاي ستيشن يمكن يكون على البي سي مستقبلا، يعني عقب 3-4 سنوات بيكون على في هورايزن. يعني عقب 4 سنوات بتنطر 4 سنوات حق لعبه مثل هورايزن. جود اوف وور اذا يبوها كمبيوتر ما هي بس حصريه على البلاي ستيشن، حصريه على البلاي ستيشن، لكن اذا يبوها بي سي عقب 4 و5 سنوات جود اوف وور ما راح تشتغل 240 فريم على البي سي، مستحيل. كهورايزن عندك وديث ستراندنج ما يشتغلون 240 فريم، هاي لعبه بلاي ستيشن عدل. ما يصير. وصل من يلعب لعبه قصه 240 فريم وايد غلط اصلا. ما الالعاب الريفرش ريت اللي انا عارفه اكثر شيء يستخدمونه حق كومبيتيتيف وكومبيتيشن، حق كل شيء حركات سريعه تصير. اما حق المحترفين قصه كأنك تشوف تقول لي بشوف فيلم 120 فريم. زين، يعني الحين انا اذا بلعب تقول بلاي ستيشن 5 احتاج ال 120 فريم في العاب التختيم؟ ما اتوقع بيكون في 120 فريم في العاب التختيم، لان تدري بيكون 4K في النهايه. هاي وايد شيء بيكون وايد صعب يوصلون له. اللي شفناه مثلا لعبه ديرت 5 بتنزل، هاي بتكون 120. هاي لعبه سيارات وتشري كومبيتيشن بعد، وكومبيتيشن فيها بعد. اوكي، فما معقوله ان في العاب قصص يمكن تنزل 120 فريم، لكن لعبه غلجه بتكون يعني وايد دسمه، صعب يوصلون 120 فريم. بالكثير بيعطيك 60 فريم على 4K اتكلم لك، مو 1080. يمكن 1080 يسوونه 120 اوكي، لكن 4K يسوونه 60 وبعد صعب. تدري انت ترى حتى على البي سي 4K 60 ترى تحتاج جي بي وايد قوي يعني تصل. الحين انا كحكم بي سي بلاير ما اعرف العب بالجير. انا اخر مره لعبت بلاي ستيشن 1 وايد صعب. شلون الحين جير ما تعرف تلعب فيه؟ شلون يعني؟ احس وايد لوج عندنا. اذا العب ماوس كيبورد، في ماوس كيبورد على البلاي ستيشن اقدر اشبك الماوس الكيبورد والعب بالهاي. يصير انا خلاص يدي اذا ما يصير، اذا في لعبه ما فيها سبورت الحين يبيعون قطع في السوق تركبها ويخليه يصير كومباتبل. مو في اوفيشال، بس مثلا بتلعب مثلا جود اوف وور بماوس وكيبورد
يمكن احس دبليو اس ودي جامب سبيس حقي كنت يصلح. انا كنت العب اول كمبيوتر العاب ادفنتشر، انا كنت العب كمبيوتر، لكن يمكن ما له سبورت، فيو نيد ذا بيس قطعه يركبونها يصير له سبورت. يمكن بس تعود العب من الحين يعني، جرب خش يبيله الانالوج يعني ايش يبيله ما خلاص الانالوج يتحركه وخلاص. ما لان خلص انا اعرف اكس باس مربع شوت تلعب كره كنت اللي العب فيها هاي اللي كنت اتذكرها. لا تتعود يا عمي اسبوع واحد يوم تعود. زين هذولين اللي يلعبون كول اوف ديوتي فورتنايت كله يأيمون بذي، هاي وايد صعب حقهم مو صعب اكيد اذا انت بي سي بلاير. شلون كذي هاللون تقعد عشان هاي انا في شيء اسمه كروس بلاي ما احبه، لان العب لعبه فيرست بيرسون ويدخلوني في سيرفر ولا كمبيوتر انا استانس على شيء اسمه كروس بلاي لان اسافر فيه، لان احنا نلعب بجير زين، والجير ما تقدر نفس ما تقول بي سي تتحرك، ما تقدر بالجير تتحرك كذي زين. وفوق هاي انا شنو مو احب في البي سي ادي سيرفراتهم كلها تقول لي في البلاي ستيشن ما في هاكر وايد قليل، وايد قليل، وايد ريسك اللي صادوك يبندون جهازك، فبيبل ولا نوت ريسك. لو ترجع بي اس 3 الحين اكيد فيها، لان بي اس 3 خلاص السيستم دي صاروا ما يسوون ابديت، لكن تروح بي اس 4 فيري رير تحصل هاكر في لعبه شوتر، فيري رير، لان الكمبيوترز اوبن تقدر تحوس ملفات بس في الكروس بلاي هذه تتحكى في الكروس بلاي اتكلم. فانا شاري بلاي ستيشن حق العب ضد لاعبين بلاي ستيشن، مو شاري بلاي ستيشن حق العب ضد لاعبين بي سي. بس في ناس محترفين وايد في عندك ينافسون الالعاب اللي يلعبون بي سي بلايرز اكيد واللي يلعبون افضل اصلا اكيد لا افضل لا في ناس يلعبون بالجير، لانه يجيب لي احسن لاعب جير ويجيب لي احسن لاعب ماوس كيبورد، مستحيل احسن لاعب جير مستحيل. انزين الحين قول انا الحين قلت بقلب على قصص وهالسوالف وذي، شنو تنصحني العاب؟ والله انا اذا تبي حق البلاي ستيشن، اي شخص يبي يلعب يبي يدش الحين في عالم الكونسول، يبي يلعب لعبه بلاي ستيشن ولا اكس بوكس كانت ولا هاي، احنا نتكلم عن حصريات بلاي ستيشن. ندش على البلاي ستيشن، عندك انشارتد قد تبتدي فيها لعبه انشارتد، لعبه شوتر ثيرد بيرسون شوتر تي بي اس، ولعبه وايد حلوه يعني، جيم بلاي قصه كل شيء فيها حلو، حتى الموسيقى وكل شيء في اللعبه حلو. هاي اول شيء تقدر تلعبها كلعبه، ما تكون وايد يعني معقده وايد يعني، لعبه قديمه نازله من بي اس 3 الحين سووا لها ريماستر على البي اس 4 وما ادري بيسوونها بعد ريماستر على البي اس 5. اوكي يعني اقدر الالعاب البي اس 4 تنلعب على البلاي ستيشن 5 حسب سوني قالوا 99% يس. اوكي يعني اذا باخذ بلاي ستيشن 5 مو شرط كل الالعاب اللي مالت 4 و3 اقدر العبهم. 3 لا 4 فانت انت كذي فوتك وايد يعني، انت اي انا اوريدي فاتني فوتك انشارتد، فوتك جود اوف وور، فوتك سبايدر مان، ذا لاست اوف اس، وايد العاب قويه وايد فاتتك انا اعترف بهالشيء. وانت الحين شريت بلاي ستيشن 5 وشريت جود اوف وور الجديده ما ينفع، ما لعبت القديم، ما اعرف القصه، بتضيع بتقول لا لعبه عاديه، عرفت؟ فاتك وايد. يقولون انك بتلعبنا لعبه ونشوف شنو تبي تلعب؟ ما لعبنا لعبه شيء وايد انت تعجبك ونقدر انا وانت نلعب تنافس. مشكله الالعاب اللي تعجبني مو تنافسيه. ما دام انت قلت انك تلعب لا اخر لعبه لعبتها ويننج 11، ليش ما نلعب وياك ويننج 11 الحين ونشوف؟ يلا شلون اختار ولا شلخك؟ اختار بعد اي ليج، الاسبانيش ليج روح لا زين اختار فريقك. ليج انجلش ليج. انت مو انجلش ليج، انت تروح اسبانيش ليج. زين عطني تحت برشلونه. اي برشلونه اسبانيش بعد برشلونه بحرين ليج بيلعبون. ابي ميسي. زين اكس هاي باس مربع يشوت دائره يرفع مثلث ثرو باس. ال1 يبدل لاعب، اذا تروح حق اللاعب حق تقطع الكره ار1 يرمي اس اكس تيودي يقطع الكره من اللاعب يروح يساعد. تمام تجاهد بسرعه خلاص وانا احفظ هالسرعه. يلا هاي لعب ما يركضون ذلين ما برشلونه ماخذ برشلونه بعد افا ار1 يركض يود ار1 هكاهم يود ياخذ قطعه العب باس يا اخي ما والكمبيوتر شباب لاعبين كمبيوتر تو طالعوا بلاي ستيشن ايش قاعد يسوون فيهم؟ اي جول خذ افا اي بس اللاعبين اقوى من لاعبك اقوى من لاعبك افا يلا خذ العب حق العب وانا ميسي ولا ميسي انت العب لك اللعبه ترى ما اعرف العب كره ترى حد يمكن ترى انا بس عليك ملين وياك ما ادري ليش كذي بعد ما اخذي برشلونه بعد شبي احسن من كذي. خذي فريق برشلونه زين اقول لك شنو. اوه افا مال الشف الجول حارس يابا حارس زين حارس زين مربع قلت شيء مربع يطق هيد
And he's there to clear it. Greenwood. Shoot. بابا خليك تجيب جول. كم الشوط؟ ما خلص الشوط الاول. ما خلص ما يقع. جول افا روح. Greenwood. ما اتفقنا كذي. انا جراني دوره يسوي ذي. بلندي بعد هيك بطاقه حمراء بيعطيك الحين ضاعتك. لا يتحجج على الحكم بعد تحجج على الحكم. لا ليش؟ يبا. تحجج على الحكم ليش؟ انت جيت شلون تمثيل طالع. شوف طالع ذبحت. وجزته نرجع للفور. نبي نحط لك فور بعد. يلا شنو طافوط يلا فلمندي والله فلمندي تفضل حصلت تروفي لاني لاني صديته شلون عرفت اني بس شفت يدي احسك لا شنو فل شفت ايش دعوه هاي تروفي هانتر بيست بلاير ان ذا وورلد شنو لحد الحين جول واحد ما قدرت تجيب فشلتنا شفتك لا Martial. Jordi Alba. Greenwood. And the shot. لا تقول لي ما اعرف سيدك جول على راسك سيدك جول على راسك طقس كبس طقس وراويك يعني ها ليش يطلع باور لما ميود اكس ميود اكس لا لما طق اكس خلاص يصير يطق اكس كليك انت ميود اكس لا تيود بس طق الحبه كليك الباور يروق قوه البوست ما زين Philippe Coutinho. زين هاي في تاخير لا بس تاخير لازم في تاخير زين هاي اللعبه مو شوتر ما قاعد تلعب شوتر الرصاصه تطلع منك ما احب كذي لو ان شاء الله تلعب مو كيبورد تلعب جيتار ما بتغلب نزل بي اس على الكمبيوتر بوينك يلا خذ طالع شو تسوي عشان انك ليش فاول ذبحت ما جست انا قبل تجي تطلع لعبة على الفايف ما لخص لعبة كرة قاعد العب لان انت كنت العب واني طالع شلون فاول ذبحت الريال طالع سويت في اكلت الحشيش اللي في الملعب الحشيش اكلته انا اول مرة اشوف خالد دليع Manchester United presented with the perfect chance here to open up their. تتكلم من صبر خلص الشوط الاول جول على راسك الزور جول او 20 جول خسر وضيعت بلانتي بعد هاي مشت اليوم هاي يسمونه فان Everything points to more of the same second half and a good solid win. Manchester United head into the dressing room pleased with the thought that they have that all-important lead. حركات لا شكلك تعرف تلعب بالكرة ملين عليك اي ملين قعدت خذيت الحطه شوي خذيت الحطه Manchester United carrying a one-goal lead. مشكلة ما يركضون شوف انت وايد لاعب لك كاتر راح يسوي فيهم اي زلق انا اللي زلق Martial. اوفسايد جول خلينا نجيب لعبة اوفسايد يقول جول رشفور هاي الدليع ذي اللي يمثل طالع اللي يمثل ميسي يمثل ميسي يمثل عندك كريستيانو رونالدو اللي كريستيانو يمثل كله تمثيل هاي المفروض ميسي صار عنده لقب الحين Manchester United ما يقول كيف انا ما اتابع كرة بس ولا ما اتابع كرة بس ليش اثنيناتنا نتفلسف بس شلون برا اشكال الجول انتهى الصوت سويت شيء قول هكر لا قول هكر قول فيزي هكر بعد اي ما فيزي ما ادري شو البيركس اللي يسمونه ولا يلعبون looking to get within range. Has a hit. اي ثلاث هاي لاعب بيسي شباب ينرفزني شوف لاعب بيسي يلعبون كيبورد ماوس لا كيبورد انا كعب شبيله كيبورد حبة الهاي الاي Three without reply. This is becoming a تعرف stroll. ان السهولة والبساطة انا للحين اتذكر في كاونتر سترايك حبة بي 54 على الكيبورد تشتري لك السلاح ب 100 رصاص للحين اتذكر تخيل Fernandes.
اوفسايد هاي اوفسايد اذا اوفسايد كمبيوتر ما يكذبك طالع اوفسايد اوفسايد من قلب بعد هاي اوفسايد من ساعه ما كان اوفسايد كمبيوتر ما يسوي 3-0 وايد عليك. هاي ملين لك انا ما بقعد في جاي ساعه اعطيه 40 صفر يزعلني. انا كنت 5 يقول اوكي ترى انا ما العب انا مو اوكي لا في العاب كره ولا زين العب طلعت والله تستيك اولي خطه. في الختام شباب نتمنى المقطع عجبكم. غيرنا جو، لعبنا بي سي سفلوا فينا لا بايك بلعب وياك انا. انت شو تلعب كول اوف ديوتي صح؟ كول اوف ديوتي عندك ايبكس ما احب هاي سوالف الهايبرد ما احب شيء يكون سيده كول اوف ديوتي بس عاد تقدر في حجرتك تسوي اثنين يلعبوا. لا هاي شنو عبالك بحط لك كرتون فوق ما يصير ها واحده كذي ما يصير. ليش ما يصير؟ عندي 3 شاشات كلنا جابلينها. لا انت حط لعبه واحده فيها الصب لعبه واحده فيها الصب شغل كول اوف ديوتي مرتين ما يصير. بي سي المفروض يستحمل. كول اوف ديوتي ثقيله ترى. وين ثقيله. في الختام شباب لا تنسوا الاشتراك واللايك والشير وحطوا لنا كومنت شنو عجبكم وشنو ما عجبكم بعد اللي تبون. يمكن تبون نلعب لعبه مستقبلا انا ويا الصدح قولوا لنا اي لعبه تبون نلعب ويا بعض. اي لعبه تبون ارفع عليها بس نشوفكم في المقاطع الجايه. صدق عجيب. نورتوا القناة لا تنسوا الكومنت وحطوا اللايك والسبسكرايب وفعلوا الجرس لأن انت أهم حافز للإبداع.